له ألقاب كثيرة، يعني اسمه كافر مغربي، هذا هو اسم إعلامي اللي اشتهر به. نهار كبير هذا نهار السي كبير، هشام، ساعة أهلا. غليظة. ساعة غليظة، أو شكرا. احنا زرنا النبي فقلنا له شكرا، مش عايزين. أنبياء. شكرا عزيزي، مرحبا أستاذ حامد في هذا اللقاء. وشكرا على الدعوة. وأنا سعيد جدا بتواجدي معك اليوم. يعني ما السبب ان انت يعني اولا رفضت الظهور كل هذه الفترات على الشاشات، وما السبب انك قبلت هذه المرة بالذات؟ هناك أسباب عديدة، من بينها أنا لا أظن أنني أستحق الظهور بالصورة والصوت، لأني لا أقدم مادة أكاديمية، ليس عندي ما أعطي، أنا لست أستاذ جامعي أو عندي معرفة خاصة. بمناسبة النهاردة في مونتريال حر شديد. 45 درجة، نعوذ بالله من عذاب النار هذه يا أخي، ربما آية هذه. نعوذ بالله من عذاب النار والله يا أخي. نكمل في الحلقة القادمة الأخ هشام. أشكركم أعزائي المشاهدين على حسن متابعتكم.